j'espère que vous allez bien. Alors on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Dans cette vidéo, je vais partager avec vous ma trousse de maquillage. Alors, je sais plusieurs produits. تقولوا هادي غتبارطاجي معنا هادشي كامل وكتبان في لو تيتر pour débutantes, adolescentes. Or que non, غادي نبارطاجي معكم غير الحوايج اللي nécessaires وغادي نوريكم quelques produits اللي كيعجبوني انا واللي كنستعملهم presque tout le temps واللي تقدروا تخدموا بهم autant qu'adolescente ولا autant que débutante. Alors اول حاجه اللي غادي نبدا بها هي l'écran. Alors l'écran ولكن ماشي ضروري هاد لا مارك ولا لا مارك اكس، نتوما اختاروا l'écran اللي غادي يوافق لا بو نتاعكم. Alors انا جو دي توجور كو بنادم خاصو يشري ان écran عادي يفكر في لو ماكياج. علاش؟ حيتاش انا زعما سانسيرمون ولا بيرسونيلمون انا عانيت من لي طاش منين كنت جو بونس في الكوليج وانا كنعاني من لي طاش حيتاش جيتي با اون بيرسون اللي كدير ان ايكران ولا ماشي تو طون مي كدير ان ايكران افون دو سورتير. حتى كبرت وعاد عرفت لامبورطونس نتاع ليكران. الوغ ليكران زعما سي اون شوز اللي ما خاصكمش ولا سي ان برودوي اللي ما عمركم ما خاصكم تستغناو عنه حيتاش هو اللي كيحافظ لكم على البشره نتاعكم. Alors la deuxième chose اللي كنصحكم انكم تاخذوها هي c'est une crème hydratante. Alors avant d'appliquer votre fond de teint, vous devez hydrater votre peau. Il y a plusieurs crèmes hydratantes, il y a plusieurs huiles. Il est عندكم ديروا نيفيا. Alors Nivea c'est une crème اللي كتناسب كاع les types نتاع les peaux et c'est une très bonne crème pour hydrater votre peau. Alors la troisième chose هو لو فون دو تان. الوغ انا لو فون دو تان اللي كنستعمل هو لو سي في ار الى عجبكم. الوغ هو هذا. الوغ هاد لو فون دو تان انا كيعجبني بزاف. نورمالمون كانت خرجت لي لا ديرماتولوج كانت خرجت لي نتاع فيشي ما عجبنيش، غنخليه لكم غير هنايا. سي اون موفيز افير زعما انا بعدا سي اون موفيز افير اون موفيز اكسبيريونس. علاش؟ حيت كان كيخرج لي بحال تشققات او نيفو دو مون فيزاج اي ما كانش كيعطيني ان روندو لي زوين اي دوكو واحد لو فون دو تان تاع نوريفا الي جوست جينيال. غنخليه لكم حتى هو هنايا الا كنتو انتريسي. هادو غتلقاوهم في لا بارافارماسي ولا في لا فارماسي اي ما عرفت صراحه واش تلقاوهم في لا فارماسي، المهم في البارا غتلقاوهم. سينون كوم ديبيوتونت غادي ننصحكم بهذا لو فون دو تان. لقيتو مازال عندي واخا خاوي لقيتو مازال كاين. هذا نتاع ميبلين. الوغ هذا الي جينيال بور لي جون سورتو بور لي في اللي ما عندهمش باغ اكزومبل لاكني ولا شي حاجه واللي كيبغيو يديروا جوست ان فون دو تان اللي خفيف كيضربوا به غير شويه نتاع لي طاج باغ اكزومبل ولا شي حاجه. هذا الي تري بيان. هذا كيخلي لكم فوتر تان زوين اي كيبان بلي راكم ما دايرينش الماكياج ولا بلي ما دايرينش ان fond de teint. Alors, sinon, il y a le fond de teint Golden Rose pour les gens ou là pour les filles qui ont l'acné. Alors, il y a Golden Rose, L'Oréal et Flormar. هادو les fonds de teint اللي كنت انا كنديرهم avant mon traitement et des fonds de teint اللي زوينين بزاف واللي كانوا كيغطيو لي personnellement. Alors حاجه اخرى اللي كنصحكم ديروها هي افون ما تشريو لو فون دو تان خاصكم تمشيو تشوفوا باغ اكزومبل تدخلوا باغ اكزومبل عند فلورمار ولا عند ديانا دوان ولا نيمبورت دخلوا اي شوفوا لو نيميرو اللي غتعطيكم هي اللي كاينه في لو ماغازان حتى هي اللي غتعرف لو تان تاعكم ولا لو فون دو تان اللي غيناسب لو تان تاعكم. اعقلوا على لو نيميرو سيروا شريوه. سينو يا دي فون دو تان اللي كيتادابطاو نيشان على فوتر بو. الا عقلت ولا الا لقيت شنو سميتهم راه غادي نخليه لكم غير هنايا تا هما. سي تو. انا كنصحكم انكم اول حاجه هي ديروا هاد لي 3 ماشي لي 3 crème solaire, crème hydratante عاد لو فون دو تان. لي دو شوز افون ما تشريو فوتر فون دو تان كوم سا كتحافظوا على البشره نتاعكم. بالنسبه ليكران لا كريم هيدراتونت حتى هي كتحافظوا على البشره نتاعكم و اون ميم طون كي ما كيبانش المكياج مقشر ولا شي حاجه بحال هكا. يعني
حيتاش بارفو كتلاقى شي دي جون في الزنقه ايتو ما كتقدش تشوف وجههم ايتو حيت كيكونوا قشام ما كيكونوش عارفين ولا ما كيكونوش كيعرفوا يستعملوا لور ماكياج ايتو. الوغ حاجه اخرى غادي نبارطاجي معكم بعدا بيوتي بلندر لي بانسو ايتو نمشي لي زوطخ تروك اللي خاصهم يكونوا عندك. الوغ لي بيوتي بلندر فحال هكا انا ما غسلاهمش عكس نمشي نغسلهم ايتو. الوغ خاصكم ضروري بعدا تغسلوا لي بانسو نتاعكم تغسلوا لي بيوتي بلندر نتاعكم. انا صراحه كنت اليوم غنغسلهم مي قست حيتاش يلا دخلت النيت كان عندي ان اكزامان دوكو هادو خاصكم تغسلوهم عاد نورمالمون باش ما حيتاش كيكونوا عامرين بلي باكتيري اي تو كيفاش كتحطوهم في وجهكم سي نورمال انهم كيخرجوا لكم الحبوب ايتترا. الو مع لي بيوتي بلندر غادي نوريكم لي بانسو اللي خاص ضروري يكونوا عندكم. الوغ لي بانسو اللي خاص ضروري يكونوا عندكم هما هاد ثلاثه. هذا بور لي سورسيل هذا باش كتراسي لي سورسيل نتاعك هكا تيجي ولا بور ابليكي الايلاينر. سينو يا هذا en fin de compte يا هذا بور ابليكي لو فار ا بوبيير. يعني اللي تنقول لكم هادو ماشي ضروري انكم تشريوهم من اون مارك تشريوهم غير من هذا من عند مول ماكياج اللي شريته من عند في ديك لابليكاسيون تاع ويش ولا جو سي با كوا سي اون سويتا مي سيتي با شير. يعني سا سوفي انكم تشريو واحد لي برودوي واخا ما يكونوش فريمون شير راه ماشي الا شريتي ان برودوي كي شير يعني راه سي ان برودوي لي واعر نو. الا فاش تشريوهم قيسوا لا ماتيير ديالهم الا شتيهم كيتسلوا يعني كيطيح منهم داك الزغب ديالهم ما تشريهمش. سينو الا كانوا مزيانين سينو الا ما كانش الا جريتيه بحال هكا وما كانش كيتجر منه والو دوكو راه سي اون بون ايدي سي اون بون افير يعني غير خذوهم. الوغ هادو قلت لك هادو هما اللي خاصهم يكونوا عندكم سا سوفي. سينو هي ديك الابا اصلا بحال هكا كتكون راه هي عندي في البيت ما جبتهاش باش ما نوريها لكمش حيت انا بوغ موا هذيك صراحه ما خاصهاش دار بوغ لي ديبيوتونط. علاش حيتاش فاش كديرها اون في ولا اون بيرسون اللي مازال ما كتعرف تستعمل الماكياج ولا مازال ما كتعرف تماكيا مزيان كتبدا تطيح لها ما تتعرفش تابليكيها مزيان. خصها ضروري بيوتي بلندر موراها وخصها ضروري تفيكسي سون ميك اب باش ما يبانش فولغير. الوغ سي تو بور لي بانسو. دابا غادي نوريكم لو برودوي اللي خاصو يكون عندكم. un autre produit alors هو le bronzer le fard à joues. alors كاين plusieurs bronzers il y a plusieurs fards à joues نتوما اختاروا شي حاجه pour débuter اختاروا شي حاجه اللي قليله واللي غادي تستعملوها pour tous les jours. par exemple انا مازال حد الان كنستعمل سوا البرونزر سوا لو فار à joues. البرونزر كنستعملو tous les jours. الفار à joues الا كنت غادي ندير شي ميك اب لي نيت. alors هادو هادي نتاع نيكس انا غنوريها لكم. هذه صراحه عجبتني بزاف يا اوسي نتاع جولدن روز كتعجبني. هادي خلاص هادي بعدا لو برونزر اللي ما عمري ما بدلتو في حياتي هو هذا حيت انا هذا ديما كنشري كيتسالى كنعاود نشري كيعجبني بزاف هاد لو برونزر. لو روندو نتاعو زوين. الوغ ابري غادي ندوز معاكم الماسكارا. هنايا غتلقاو عندي بليزيور ماسكارا في بليزيور مي هادو لي ماسكارا اللي تقدروا تبداو بهم واللي رخاصين اي اون ميم طون لي زوينين. الوغ بعدا انا اللي باقا اقلع على ثمنهم هما هادو الجوج هادو بجوجهم تاع ايسانس. الوغ هادو تاع ايسانس ما كنستغناش عليهم سورتو هذا. الوغ هذا اللي جوست جينيال انا كيعجبني بزاف وسورتو تا لا بروس نتاعو كتعجبني. هيا الوغ هذا الصراحه زوين بزاف بوغ لي ستيل ديالكم كيبينهم زوينين. هذا رخوه دابا. الوغ هذا حتى هو il n'est pas cher لا ميم مارك مي هذا صراحه انا كيجيني وباصو يكون عندك جوج منهم باش كمصاف كتخوي شويه حيت فاش كتجي كتهز كيكون عامر بزاف اي دوكو تو بو با ميتريزي ولا تو بو با الا ما كنتيش موالفه تو بو با بيان ميتريزي ديك لا بروس اي تو. الوغ كاين
حتى هذا نتاع ايف روشي الي جينيال كيعجبني انا بزاف. انا نوريكم حتى هو لابوز نتاعو الي تري بيان. اي هذا صراحه باش ندوروه لكم بحال هكا. هذا شريته غير من الباردون، هذا شريته غير من عند مول ماكياج وكان عجبني بزاف. اي صراحه ما عاودت سولت عليه حيت خديت واحد اخرين، ولكن هذا صراحه الي جينيال. انا درتو بوندون شي اون اني وانا كنديرو، كيطلع فريمون لي ستيل ديالكم كيبينهم بحال اللي راكم مركبينهم ولا ان تروك باغي. ها هو مازال لي فيه شويه مي بون ما عرفت صراحه لا مارك نتاعو شنو سميتها. كاتبين فيها بروميير لونغ جينيال، ما عرفت شنو سميت لا مارك ما كاتبينش نو. الوغ هادو كلونين، هادو نوار. كاينين دي ماسكارا بلو بلو سيال وداكشي نتوما على حساب داكشي اللي كيعجبكم ولا اللي كترتاحوا فيه. باغ اكزومبل انا جو بونس كو ماسكارا نوار هي تاع بور تو لي جور. سينون بور البلو انا صراحه كنديرها دي فوا وتا هي زوينه صراحه، سورتو فاش كتكون كديروها في الشمس ايتو كتخرجوا كتبان زوينه و سا شونج ان بو. الوغ غادي نمشيو الاهم حاجه هما لي باليت. الوغ غادي نوريكم كيلكو باليت. الوغ كاينه هاد لا باليت نتاع نيكس، سمحوا لي راهي مهرسه ولكن هادي هي لا باليت اللي كتعجبني بزاف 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 وانا غادي نقول لكم. الوغ هادي بقات عندي بوندون اون اني. الوغ هذا طاح لي مسكين. الوغ كتجي كان البريون تاعو بحال هكا في الغوج، اي هذا بحال لو روز ولا لو روز بيبي ولا شي حاجه بحال هكا. هذا كنت كنديرو بريسك طول طون. هادشي علاش وريتكم هاد لا باليت باغ اكزومبل لو ستيل تاع هاد لا باليت، حيت هاد لا باليت الي بيتيت وتقديها معاك في اي بلاصه اي اون ميم طون فيها دي كولور اللي تقد تستعملهم سوفون. يعني ماشي اون باليت اللي غتبقاي حاطها ولا تبقاي حاطها. باغ اكزومبل انا هاد لو مارون كنستعملو بارفوا حتى مي سورسيل. الوغ تيجي زوين. هذا لو روز كيف ما قلت لكم كنت كنديرو شاك جور، ما كنحمقش راسي كندير الطق شويه شويه وتنخرج البغيون. كنت كنديرو باغ اكزومبل هنايا لتحت، سينو كنخدم به بارفوا. اي هذا كيبقى لك الاورانج الغوج. هادو الا كنتو خارجين فريمون شي خريجه وباغيين تماكياو مع راساتكم بوركوا با. الوغ كاينه حتى هادي نتاع غيمال لندن، ما عرفتش صراحه واش كاينه في المغرب ولا لا. بونس تكون هادي حتى هي صراحه كتعجبني. الوغ هادي فيها دي كولور لي بلوتو غامقين كيف ما كيقولوا، زعما ماشي دي كولور لي مفتوحين. وهي عاوتاني على حساب لا بروميير باليت اللي غتكون عندكم، على حساب نتوما فاش كترتاحوا في المصاوبه، واش كترتاحوا في دي كولور كي سون بلوتو فريش ولا دي كولور غامقين ولا دي كولور مجهدين. المهم نتوما شوفوا فاش كترتاحوا. مي بور تو لي جور خاصكم بيان سور اون باليت اللي فيها دي كولور شويه باردين كوم سا تقدروا تخرجوا بهم باغ اكزومبل في النهار، ماشي انت خارجه في النهار وانت دايره لي البغيون نتوما ما عرفت شنو كتجي. ما عرفت انا زعما بيرسونيلمون كتجيني زعما بشكل سورتو انك تمشي تقراي باغ اكزومبل ولا المهم غتمشي ماكيه بزاف سي با جولي. وخاطر انا سيتي اون شوز اللي كنت كنديرها ولكن ندمت عليها ابري. الوغ سينون كاينه هادي نتاع ريفولوشن. هاد لي باليت نتاع ريفولوشن سي اون بون افير صراحه. هما ils ne sont pas vraiment très chers. المهم عاديين صراحه انا جيم بيان. فيهم بلوزيور شوا بلوزيور كولور باردين مفتوحين لي بريون هنايا شويه مغلوقين، يعني vous avez plusieurs choix. سينون كاينه حتى هادي نتاع ايسانس. الوغ هادي نتاع ايسانس سي ما بروميير باليت في الباك نتاعي تالي الباك. الوغ فاش دوزت بلوتو الباك الوغ هادي بقات عندي ومازال لحد الان صراحه ما بقيتش كنستعملها، ولكن افون كنت كنستعملها صراحه ايتو.
مهم كتجي فحال هكا حتى هي زوينه يعني لي باليت نتاع ايسانس كنصحكم بهم سي اون بون افير فيها حتى هي المارون الدوري يعني فيها بلوزيور كولور ça change un peu. Alors je disais pour une fille ou là pour une personne qui vient de علاش كنقول لكم pour une fille ou là pour une personne qui vient de débuter ça fait pour une débutante ou là pour une adolescente. Bien sûr في الاول غادي تلقاو دي ديفيكولتي باش ديروا ايلاينر باغ اكزومبل بحال هاد لي ايلاينر هما زوينين ولكن سي تري ديفيسيل انكم تخدموا بهم. سينون كاين لي ستيلو ايلاينر. الوغ هاد لي ستيلو ايلاينر كيعجبوني سورتو نتاع ايسانس حتى هما لو بون ديالهم 35 درهم وزوينين بزاف صراحه كيعجبوني. سينون الا ما بغيتوش ايلاينر كتخافوا ولا ما كتعرفوش تميتريزيو سورتو فاش كتجي كتحيدو كيتجلخ لك كلشي كاين المطيط عندك ديرو هذا حتى هي خارج بايظه كتعلم قبل كتجرب قبل الا ما كنتيش خارج الا خارج. الوغ كاينين لي كريون كونترول. الوغ هادو علاش جبت لكم هادو سبيسيفيكمون هذا نوريه لكم هذا تاع اشهر نيويورك. الوغ هادو شريتهم في المول ديال عنوان زوين بزاف فريمون زوين بزاف كيعجبوني. كاينين بليزيور كولور سينون يا نتاع كيكو. كيكو انا سي ما مارك بريفيري ميك اب صافي اون دو تان تاعهم ماشي مازال ما جربتوش صافي ولكن لي كريون الصباغه تاعهم الماسكارا تاعهم كلشي كيعجبني تاعهم صراحه لو روندين تاعهم كيكون زوين بزاف. يعني انا جو بو كونسيي دانفيستير واحد لي كريون اللي زوينين نشري انا كريون ب 6 درهم ولا 7 درهم مي وفي الاخر كنبقى نتقاتل معاهم ونجر عيني ونحرق عيني باش في الاخر ما تيبينش اصلا زوين ما تيجيش. وي نسيت لكم لا بودر. الوغ لا بودر كان نديرها مورا الفون دو تان نسيتها. الوغ لي بودر اللي انا كنستعمل سيفورا و افون. الوغ هادو هما لي هاد افون كتجي قديمه ماشي قديمه المهم هادي واحد العام ولا شي بحال هكا. هاد افون حتى هي كتعجبني بزاف اي تهرست انا هرستها زدت هرستها بلوتو. الوغ غنوريها لكم ها هي. سينون يا هادي نتاع سيفورا زوينه. انا هادي نتاع سيفورا جيم بيان والله جيم بيان. انا هادي سيفورا مينيرال نقربها لكم. Alors en même temps c'est un fond de teint foundation impact يعني c'est pas juste une poudre en même temps c'est un fond de teint اللي كيغطي اللي كتغطي بزاف. سورتو انا عندي لي سيرن صراحه ما كنستعملش ان انتي سيرن كنستعمل لي بودر حيتاش جيم با ترو لي انتي سيرن اي مازال ما لقيت ما ان انتي سيرن اللي انا كنرتاح فيه. جو سي تري بيان كو يا دي بون فون دو تان وداكشي ولكن انا مازال لحد الان ما لقيت لو بون واللي غادي نرتاح فيه. الو كتبقى اخر حاجه خاصها تكون عندكم هو لي gloss bien sûr les gloss bien sûr ils sont très importants. alors غادي نوريكم quelques gloss اللي كيعجبوني. كاتريس par exemple لا هذا ديال نيكس. انا تا نيكس سي اون مارك اللي كتعجبني بزاف ولي عندي بزاف. كاين هذا نتاع يانان دوان ما عرفتش واش نتاع يانان دوان بالضبط المهم تلقاوهم في يانان دوان. هادو صراحه سي اون بون افير اللي اكتشفتهم في هاد ليتي اي صراحه اللي عجبوني بزاف واللي ديما كنديرهم. سينو خلاص نتاع كيكو ديما كيكو هو كيكو. الوغ هذا كيكو كيعجبني. الوغ باغ اكزومبل دابا راني دايره هذا نتاع كيكو ميلانو اللي تري جولي. اخر حاجه اللي نسيت انا اللي نوريها لكم هي هذا باش كنخدم مي سورسي اللي ما بقاليش فيه صراحه. دابا تخاصيت غير بديك لا باليت اللي وريتكم قبيلات. هذه نتاع نيكس هي باش تخاصيت هذا لو مارون. سينون هذا نتاع مينيسو سي اون تري بون افير sincèrement.
انا هذا لا تانت نتاعي ما كانش فيها لا بروس، مي راه كاينين وحدين كيجيو فيهم لا بروس en même temps فيهم la couleur باش vous tracez vos sourcils et c'est pas cher. Alors c'est tout pour cette vidéo, j'espère انها تكون عجبتكم. Si c'est le cas, n'hésitez pas à me laisser des j'aime, des jolis commentaires. Si vous avez des questions, vous pouvez me le poser. Sinon, vous pouvez me suivre sur les réseaux sociaux comme Instagram par exemple. C'est là où je suis le plus active. Et c'est tout. Bisous, bisous, bisous. Je vous aime tous, tous.